شيء هنا والله كلش حلو، كلش حلو، كلش عجبني المكان. طبعا تونست اكثر ويا عائلتي اكثر مما جيت بالمدرسة. ترى بالمدرسة ما جيت مرتين، فما اعرفها، بس البرة. تعالوا يلا نستكشف. Cennet cehennem vadisinde gezmiş adamız ya. 800 metre rakımda. اكو ممر. Okay، هنا المفروض اختبار، منا واحد يحكي على اساس من هناك تقدرون تستمعون. يقول هنا، خلينا نشوف والله تقدرون تستمعون. اختبار، تعالوا جربوا. انا ما اقدر. تقدرون تسمعون صوت للزرافة؟ ما تسمع صوتي.